السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معايا مشكلة صغيرة مس فاير. قبل كده غيروا 2 ignition كويل نمرة 3 ونمرة 2 في العربية السكيب هايبرد 2010. العربية دي فيها مشكلة. طبعا لما اجي انا عاوز اعمل تيست على المس فاير، انا عاوز الموتور يدور على طول. فالهايبرد الموتور ما بيدورش على طول. ففي حاجة في العربيات الهايبرد كلها بلا استثناء، بس كل عربية بيبقى لها طريقة. في عربيات بيبقى لها طريقة مانيوال، في عربيات بيبقى لها طريقة عن طريق السكان تولز، في عربيات بيبقى لها ممكن مانيوال والسكان تولز مع بعض، يعني ممكن يبقى لها الاتنين. فده دايما تلاقي التعليمات دي موجودة في الاول داتا وفي المانيوال بتاع العربية، في الريبير مانيوال بتاع العربية. الوظيفة دي او اسم الوظيفة دي الفانكشن يعني اللي احنا هنستعملها النهاردة عشان نخلي الموتور يدور على طول بالاسم بالانجليزي engine running diagnostic mode، اللي هو اعلم عليه. بحاول اعلم بس عليه، مش عاوز يعلم. ماشي. engine اهي running diagnostic mode. ودي بتبقى لها طريقة. بتحط الهاند الامرجنسي بريك، ويكون العصاية على وضع البي، والكي اون، تعمله اوف. واحنا مش هندور ولا حاجة. بعد الاوف بتفتح الكي اون بس ما تدورش، وتقعد 5 ثواني اون ودايس الدواسة بتاعت البنزين على الاخر لمدة 5 ثواني. في 5 ثواني اسف، لمدة 10 ثواني. يعني في خلال 5 ثواني من الاجنيشن اون بتدوس على البدال البنزين للاخر لمدة 10 ثواني، وبعد كده تشيل رجلك، وفي 5 ثواني تحط العصاية على الدرايف. لازم وبعدين تدوس فرامل طبعا عشان تدوس بنزين اجين. هي عديه دلوقتي لمدة 10 ثواني. طبعا احتمال ما ينفعش فهنعيدها تاني. وبعد كده تقوم حاطط العصاية على البي تاني وتدور. طبعا ما اشتغلتش، هنبتديها من اول وجديد عشان مش مظبوطه. خلي الاجنيشن اوف. ماشي. وتفتح الاجنيشن في خلال 5 ثواني تدوس بدل البنزين على الاخر ل10 ثواني. 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110. تشيل رجلك وتدوس فرامل في 5 ثواني وتحط العصاية على الدي وترجع تدوس تاني. 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110. وتقوم حاطط العصاية على البي. هتلاقي الرينش نور هنا اهو بيعمل فلاش. يبقى كده الموتور هيخش في المود بتاع engine running diagnostic mode، وتلاقي الرينش قاعد يعمل فلاش. يبقى كده اقدر اختبر المس فاير مونيتور. اوريكم ازاي بالسكان تولز. انا هطلع طبعا منه. ده الاي دي اس يا جماعه. اكزيت. طبعا من سكانر لسكانر بيخلف. بخش على السيلف تيست طبعا بعد ما اختار العربيه. من السيلف تيست بخش على البي سي ام، على الباور ترين. مش موجود هنا، يبقى بخش على الباور ترين. اسف. هنروح على الانجن.
موديولز بي سي ام بي سي اف. انا رجعت على اول صفحه اهي اللي فيها بيانات العربيه، الفين نمبر والسنه وكل حاجه والمايلج، وبخش على التولز على الشنطه، وبخش على الباور ترين، بخش على حاجه اسمها ignition tools باور بالانس ميست فاير تيست. تخش على ميست فاير تيست الاول. طبعا التيست ده مش موجود في اي سكانر تاني، ممكن بيختلف، بس ده الاي دي اس بتاع الفورد بس. شايفين عندي نمرة 3 شغال بس ضعيف، ونمرة 4 كويس، نمرة 2 ضعيف، نمرة 1. طبعا ده مش ديد مس فاير، ممكن يكون انجكتور وحش. طيب هم قبل كده غيروا الاجنيشن كويل، وغالبا السبارك بلاج هتاكد لو غيروها فعلا، بس انا حاسس ان العربيه فيها ميسنج باينه، هي واضحه. نمره 3 تعبان اهو، بالذات نمره 3 اكتر واحد وحش، 3 وبعديه 2. طبعا التقسيمه بتاعت الموتور ده الكهرباء 1 3 4 2، الشراره بتيجي في 1 الاول وبعدين 3 وبعدين 4 وبعدين 2. طبعا الديد مس فاير الخط الاحمر اللي تحت شايفين ما بيتعدش، مش فاير خالص، بس العربيه انا حاسس فيها مس فاير، لان فعلا بص بينزل ازاي. ده غالبا انجكتور يا جماعه، او فالف. فممكن صعب يكون اجنيشن كويل. الاجنيشن كويل هيدي ديد مس فاير، الانجكتور ممكن يدي بنزين قليل، فيبقى السلندر انتاجه ضعيف، الباور اللي طالعه منه ضعيفه زي ما احنا شايفين. عندي 3 و2، بس 3 اوحش. فممكن نخش على الباور بالانس، اطلع من هنا واخش على الباور بالانس عشان اوريكم. ده موجود، الباور بالانس دي موجوده في كل مس فاير. No and no, the vacuum pump. Yeah. No ABS module. هنخش على باور بالانس. شايفين الموتور داير على طول، شايفين 3 بينزل ويطلع اهو. سوري اسف. هبتدي اشيل التعديل بتاع الكمبيوتر عشان يبان. طبعا الكمبيوتر بيفتح الانجكتور كتير بتاع نمرة 3. شايفين 3 نازل. لو قطعت الانجكتور شايفين ده مس فاير جامد، ده الديد مس فاير يا جماعه شغال. يبقى العيب ده انا اركز على حاجتين، اركز او على 3 حاجات: فاكيوم ليك، انجكتور، فالف بروبلم اللي هو الصمام، يعني صمام سحب او اكزوست ما بيقفلش كويس يسبب لي مشكله زي دي برضو. يبقى 3 حاجات هنا: انجن موتور، يعني الميكانيكا بتاعت الانجن، او الانجكتور وحش، او فاكيوم ليك. ف ده اللي انا هبتدي بيه الدياجنوستيك بتاعي، وبعد كده هكشف الاول على الانجكتور. طبعا مش المقاومه بتاعته، ممكن اقيس المقاومه بس مش هتبقى عمليه قوي، لان المقاومه الانجكتور شغال اوريدي، بس احتمال يكون مسدود فيه وساخه. فدي ممكن نخش بقى على حاجات تانية نبص عليها، اللي هي الداتا بتاعت بياخد وقت قد ايه. يبقى انا هخش على الداتا اشوف فتح الانجكتور بياخد وقت قد ايه. اطلع من ده، هنا بتخش على حاجه اسمها داتا لوجر. بتخش على الباور ترين
لو عاوز الانجن اوتوماتيك انجن، وادور على الانجكتور والشورت تريم واللونج تريم. طبعا هيديني داتا كتير، انا مش عاوز كل دول. انجكتور اوف انجكتور بالملي سكند المفروض طبعا. انا من الصفحة دي هختار حاجتين بس، اللي هو اللونج فيول تيرم بانك 1 وشورت فيول تيرم بانك 2. اشوف بس ريتش ولا لين، لان مش لاقي الانجكتور بالملي سكند. مسحتها، اخش اشوفه. شايفين يا جماعة اللونج تريم 23 هوا، وبيحاول يعدل. طبعا ال 23 ده كتير جدا يا جماعة، يعني العربية دي بتاخد هوا، يعني الانجكتور دلوقتي فاتح على الاخر عشان يظبط يقرب للصفر. المفروض ال 23 دي ما توصلش لل 23، المفروض تبقى مثلا 10 11 12% اللونج تريم، لكن ما تبقاش بالمنظر الكبير ده. يبقى انا دلوقتي يا عندي يا فاكيوم، يا عندي يا انجكتور وحش، يا عندي مشكلة في الفالف. في حاجة تانية اي جي ار، الاي جي ار ممكن يكون مفتوح شوية فبيدخل عادم على الانتيك فيعمل المشكلة دي برضو، لان الاوتو سنسور ما بيعرفش الاتش سي من الغاز العادم. هو بس بيكون موجود عنده ان في هواء كتير، نتيجة لان مفيش حرق للهواء، فالهواء بيزيد بكميته طبعا تبقى موجودة، فالاوتو سنسور بيشوف اكسجين كتير فبيقرا الاكسجين كتير، لكن ما يعرفش ايه اللي مخلوط مع الهواء، هل عادم، هل فعلا هواء مخلوط داخل من الانتيك برضو كتسريب. فعشان كده احنا بنحط الاحتمالات دي. يبقى انا ممكن اعمل سموك تيست. بالسموك تيست شايفين بدأ وصل للزيرو اهو، الشورت تريم بانك 1 وصل للزيرو، بس لسه اللونج تريم قاعد يعدل ل 23. طبعا كده العربية دي واخدة هواء او ما بتحرقش البنزين قليل او الهواء كتير، البنزين قليل يا الهواء كتير. فهنشتغل على المشكلة دي ونقعد نشوف هنوصل لايه. فهو ده الجزء الاولاني، ونشوف ان شاء الله لما اعمل سبوك تيست او اشوف الانجكتور ممكن اقارن بين هو غالبا الانجكتور، ونكمل ان شاء الله في الجزء الثاني على اساس اشوف اعمل خطة تانية عشان اشوف الحاجات اللي انا قلتها لكم دي.